ليش عم تبكي؟ من ظلم الدنيا، دنيا ظالمة، رأفي بقلوب الناس ما في. حيشاكم انت شو بتطلع حولك وحواليك ما بتشوف إنسان بيرتئف عليك بياخذ الرأفة. لو كان بقول ايش وضع الجماعة، ناموا جوعانين عطشانين، ايش في قصتهم، ما حد بيطلع حدا. بردان؟ كل من رب يسألك نفسه. برداني؟ لك ما برداني، لك ما عم ببرد. اقسم بذات الله بعد ما صلى الصبح فلا بحسي ننام من البرد، جسمي بيباس ومعي انا التهاب مفاصل وروس قال، ورحت سويت عملية لإيدي هاي وهلا ناوي سوي لها هاي من البرد، والعصب عم بشد علي كل يوم هيك. سأل جيراني بشكي له ليستجب للدعوة، وإن شاء الله بيستجاب، إن شاء الله الله استجابها. الحمد لله يا ابني، الحمد لله. علاش بتدفي؟ عش بدي اتدفى يا ابني؟ بتدفى بهالفرشة، مالي لا عندي صوبة، لا عندي شيء، لا عندي شيء احرق، لا ما.